السلام عليكم. في هاد لا فيديو هادي غنشوفو لا بارتي مانتونونس. دونك غادي نشوفو المانتونونس شنو عندنا فيه. عندنا واحد طابلو دبور ديال لي ماشين اللي درت ليه المانتونونس و ليكيب كونسيرنون. مثلا عندي لي زيكيب بزاف ديال المانتونونس، عندي مانتونونس انترن، نقدر نكري لي زيكيب اخرين هنا مازال نشوفوهم. دونك المانتونونس عندي دوموند ديال المانتونونس ولا كالندري ديال المانتونونس. لي زيكيبمون غيكون عندي لي زيكيبمون اللي عندي في لا سوسيتي ديالي، دونك لي زيموبيليزاسيون اللي عندي اللي غنبقى ندير لهم المينتونونس. عندنا هنا لاناليز ديال لاناليز ديال الدوموند ديال المينتونونس، وعندي هنا الكونفيغوراسيون. دونك غنبداو في الاول غنشوفوا لي زيكيبمون اللي عندي في لونتربريز. دونك اكزومبل اللي ديجا سيزيتو هو سونترور بلوكور. دونك هاد لا ماشين هادي خديناها من دونك البروبريتير هو عبد العالي اللي هو الديريكتور ديال لا سوسيتي. تكنيسيان اللي هو الادمينستراتور، مازال غنديرو ليكيب ديال التكنيسيان غنسيزيو وغنشوازيو لو نون ديالو هنايا. ليكيب ديال مينتونونس هنا كنكريو دي زيكيب ديال مينتونونس. بالنسبه للديسكريبسيون كنديرو غير ديسكريبسيون، انفورماسيون ديال لارتيكل، الفورنيسور اللي شريت عليه هاد لا ماشين، ريفيرونس دي فورنيسور، الموديل ديال لا ماشين هو 2016، نيميرو دو سيري ديال هاد لا ماشين، لا دات افيكتيف ديال لاشا، لو كو ديال لا ماشين ولا دات ديكسبيراسيون ديال الكارونتي ديال هاد لا ماشين اللي خديتها. دونك انا نمشي نكري واحد لا ماشين جديده باش نشوفو كيفاش نكري لي زيكيبمون. دونك غنكري واحد لا ماشين باغ اكزومبل، نمشيو لهاد السيت هذا نشوفو واحد شي ماشين نديرو الكرياسيون ديالها على اساس ان عندنا في الشركه ديالنا. دونك هذا نهضر اكزومبل ديال شي ماشين اللي ديجا عندنا في المغازان ديالنا. دونك باغ اكزومبل ناخدو هاد المولوز هادي، كان عندنا مشكل في السيت. دونك ناخدو باغ اكزومبل شي مولوز هاهي. دونك عندنا بزاف ديال لي مولوز باغ اكزومبل اللي عندي انا في الشركه ديالي هي دونك لا مولوز هي ديال الشركه. غنعطيها هاد لو نون هذا مولوز. هنا غناخدها كوم ان ريفيرونس ديال لا ماشين ديالي، غادي نديرها ريفيرونس ديال لا ماشين، نيميرو دو سيري. بالنسبه للموديل باغ اكزومبل الموديل ديالها 2019 باغ اكزومبل. الفورنيسور اللي باع ليا هو لينون تكنولوجي، دونك غنمشي نسيزي لينون تكنولوجي هنايا. لي ريفيرونس فورنيسور الا كان عندي نسيزي هنايا. لا دات افيكتيف ديال لاشا باغ اكزومبل هو لو باغ اكزومبل باغ اكزومبل لو 1er جونفي 2019 ديال لاشا افيكتيف ديال هاد لا ماشين. لو كو باغ اكزومبل هو 25000 درهم. لا دات ديكسبيراسيون ديال الكارونتي باغ اكزومبل كانت عندها 3 زون، دونك 2019 2020 2021. باغ اكزومبل نديرو 4 ans باش نجيو في 2000. دونك نجيو في 2023. دونك شريناها في 2019 2020. دونك نزيدو عليها 4 سنين هي 2023. دونك ليكسبيراسيون 2023 1er جونفي. بالنسبه لا ديسكريبسيون ديال هاد لا ماشين باغ اكزومبل ناخدو هادي هي لا ديسكريبسيون ديال لا ماشين ديالنا. بالنسبه للكاتيجوري دارتيكل هادي واش نحسبوها مع التراسوز ولا نكريو ليه واحد الكاتيجوري اخرى. دونك نكريو كاتيجوري ديال لا ماشين اخرى. دونك هادي كتحسب مع لي مولوز. باغ اكزومبل انا عندي بزاف ديال لي مولوز، دونك غادي نديرهم كلهم في كاتيجوري وحده. الريسبونسابل هو عبد العالي هو الديريكتور. غنسوفكارد ليكيب ديال المينتونونس. ديجا عندي واحد المينتونونس انترن باغ اكزومبل الا كان عندي المينتونونس انترن، المينتونونس او المينتونونس اكسترن ولا المينتونونس سبيسياليتي دون لي مولوز. دونك غنكري هنا لي زيكيب اللي غيكونوا عندي. باغ اكزومبل انا عندي لا سوسيتي فيها ايكيب وحده ديال المينتونونس، دونك كنسيليكسيوني مينتونونس وحده هكا مينتونونس انترن. ولا كنت غنجيب المينتونونس اكسترن يعني غنعيط على شي فورنيسور على برا، غنكري واحد
واحد ليكيب جديده سميتو مانتونونس اكسترن. يعني كنجيب مانتونونس على برا ماشي ديالي انا، ما عنديش لي تكنيسيان ديالي. دونك هنا البروبريتير ديال هاد لا ماشين هو عبد العليم. التكنيسيان الا كان عندي شي تكنيسيان خدام معايا غنسيليكسيونيه. باغ اكزومبل التكنيسيان اللي عندي هو ايمن، تكنيسيان ديال لي ماشين. دونك قلنا قبيله انه في لي موديل الاخرين انه ايمن هو ريسبونسابل ديال ستوك، و ميم طون هذا هو التكنيسيان اللي عندي، يعني كيفهم هنا وكيفهم هنا. دونك غنسوفغاردي. دونك هنا المانتونونس عندي البروشين مانتونونس بريفونتيف. دونك باغ اكزومبل هنا الفريكون ديال المانتونونس كندير المانتونونس كل 300 جور باش كندير المانتونونس ديال لي ماشين. هنا غنخليها زيرو لانه مازال الا شريتها مازال في الكارونتي. هنا ديوري دو مانتونونس الا جاو مثلا يديرو المانتونونس شحال يبقاو فيها، واش 5 اور ولا 4 اور ولا حسب كل ماشين شحال فيها. دونك غنسوفغاردي غنمشي لي زيكيبمون غنلقى انني عندي المولوز تزادت هنايا. دونك غنجي باغ اكزومبل هاد المولوز هادي طاحت لي اون بان. دونك غنمشي نكريي باغ اكزومبل واحد الدوموند ديال المانتونونس. بالنسبه لهنا التكنيسيان نقدر ناخذ حتى لي تكنيسيان اللي خدامين مع لي سوسيتي الاخرين. دونك هنا نقدر مثلا نزيد واحد باغ اكزومبل نزيد واحد التكنيسيان اللي خدام مع سوسيتي اخرى. دونك انا غنيلي وغندير ليك. دونك هنايا غنمشي ندير واحد الدوموند ديال المانتونونس لهاد المولوز هادي. دونك غادي نديرو الدوموند ديال المانتونونس. غيدير هاد الديريكتور شنو غيدير؟ غيكري واحد الدوموند. بالنسبه هنايا سمحوا لي غنرجع للفيو الاولى. عندي هنا الدوموند ديال نوفيل دوموند، وعندي هنا اون كور، وعندي هنا ريباري، وعندي هنا روبوت. يعني اما غندير الدوموند ديال نوفيل دوموند اون فوا غتكون اون كور، يعني غتبدا التريتمون غنحطها هنايا. اون فوا الا تريبارات غنحطها هنا، الا كانت روبوت غنحطها هنايا. نقدر نزيد حتى شي حاجه هنا مثلا مثلا غنزيد باغ اكزومبل نقدر نزيد مثلا هنا باغ اكزومبل لا ماشين تحت اون بان، نزيدو هنا اون بان. دونك اون بان نحطوها يا اما ريباري يا اما اون بان. دونك انا نقدر نحط شي اطا اخرى ما كايناش عندي هنا في السيستم. دونك بالنسبه لينا نخليها، بالنسبه للكار ديالي انا غنخليها غير ريباري ولا روبوت. دونك غنحيد سيبريمي. دونك غنكري اون نوفيل دوموند ديال مانتونونس ديال سميتو ديك لي زيموبيليزاسيون اللي كان عندي هنايا اللي هي المولوز. دونك غناخد التيتر ديال المانتونونس هي نيت. نقدر فيها باغ اكزومبل ندير فيها الريباراسيون، يعني الدوموند ديالي هي الريباراسيون دو مولو ديال المولوز. نقدر ندير ديسكريبسيون ديال الدوموند ديالي هنايا. ليكيبمون اللي بغيت نريباري هي المولوز سلاش ها الريفيرونس ديالها. ليكيب عندي ايكيب واحد هنا هو المانتونونس انترن اللي شفنا اللي هضرنا عليه قبيله. الريسبونسابل ديالو هو ايمن اللي هو التكنيسيان ديال الريباراسيون. دونك لا دات بريفي ديال الريباراسيون بغيتها اليوم aujourd'hui. لا ديوري دونك لا ديوري هنا ما غاديش نديرها لانه ما عرفتش كيفاش شحال الوقت غيديو فيها. دونك نخليها هكذا. البريوريتي واش 1 ولا 2 ولا 3. انا بغيت ضروري 3 دونك ندير فيها 3. تيب ديال المانتونونس واش بريفونتيف ولا كوريكتيف. انا نخليها كوريكتيف، يعني غادي يجيو يشوفوا غتكون واحد لا كوريكسيون ديال الماشين. دونك غنسوفغاردي الدوموند ديالي. دونك بالنسبه ليا راه دوزت الدوموند ديال المانتونونس ديالي. دونك غنديكونيكتي هاد سميتو هاد الكونت هذا، ونرجع ناخد الكونت ديال ايمن. دونك عندي هنا واحد النوتيفيكاسيون. دونك ايمن هو اللي التكنيسيان اللي ريسبونسابل على هاد لا ماشين هادي. جات واحد النوتيفيكاسيون شنو فيها الدوموند ديال المانتونونس. غيدخل ليها هي لا دوموند وصلاتو. شنو فيها الريباراسيون ديال لا مولوز.
شنو غيدخل لهاد الدوموند هادي، غيلقى انه السيد بغى ريباراسيون ديال المولوز، وغيلقى هنا ديسكريبسيون كامله، يعني ريباراسيون ولا شي حاجه مثلا اكزاكت اللي غيريباري هاد السيد هذا، ولا ريباراسيون انت ما عارف ديالاش غادي يجي هو يشوفها. المهم هنا الديسكريبسيون ولا لو تيتر ديال ريباراسيون. هنا غيلقى لا ماشين هي هادي، لا دات ديال الروكيت هي اليوم، تيب دو مانتونونس كوريكتيف، ليكيب مانتونونس انترن، الريسبونسابل اللي هو ايمن. دونك باش النوتيفيكاسيون توصل ايمن خصو يكون هو الريسبونسابل ديال هاد لا ماشين هادي. دونك دات بريفي هي لو 10، لا ديوري ما عرفناش، بريوريتي 3، دونك هادي لا بريوريتي ديالها 3. دونك غيجي مسيو ايمن غادي يدير ليها الريباراسيون، غيحطها اون كور. دونك شافها غيحطها اون كور. دونك فاش غيجي الديريكتور شنو غيلقى؟ دونك الاكtualiser السيستم، فاش غيجي الديريكتور شنو غيلقى؟ دونك بالنسبه للنوتيفيكاسيون اللي لاحظتو تحيدات لانه صاب ايمن غيرجع مع هاد، دونك غيرجع مع هاد الدوموند هادي. دونك خداها من دوموند دو بري دوموند دو نوفيل دوموند حتى اون كور. دونك كاين واحد الرياكسيون مع هاد الدوموند. دونك النوتيفيكاسيون تحيدات، وغنجيو نشوفو مسيو لو ديريكتور شنو غيبان ليه هو في الطابلو دو بور ديالو. دونك يرجع للريباراسيون، غيرجع للمانتونونس، غيشوف الطابلو دو بور ديال المانتونونس، غيدخل لي دوموند ديال المانتونونس، غيلقى انه مسيو ايمن شاف هاد لا دوموند وحتى اون كور. دونك الديريكتور غيعرف ليطا ديال الدوموند فين وصلات. دونك غيجي مسيو ايمن غادي يشوف الريباراسيون، وغادي يقدر يعطيها مثلا بخيت بوغ لا بروشين ايطاب. دونك صافي واجده غيمشي ريباريها. دونك الريباراسيون دارت سالات، دونك غيجي غيحطها بريباري. دونك لا ريباراسيون سالات، مسيو ايمن مشى ريباراها وسالاها وحطها في ريباري. دونك لاطاج ديالو سالات. دونك كان يقدر يعطيها لا كولور ديال هاد الريباراسيون، باغ اكزومبل يعطيها فيغ مثلا هنا، اللي غيحط هنا غيعطيهم لا كولور باغ اكزومبل روج مثلا، لا كولور روج. دونك بالنسبه لينا حنا في هذا الكا انه مسيو ايمن ريباراها وسالها. دونك ليطا عندي ليطا ريباري. دونك هاد لا ريباراسيون سالات. يقدر باغ اكزومبل مسيو ايمن سال الريباراسيون، غيكري واحد الميساج ديال المسيو لو ديريكتور، غيدير فيها باغ اكزومبل غيسيليكسيوني الديريكتور اللي هو عبدالعالي، غيدير ليه ميساج انه لا ريباراسيون اي تيرميني، وغيدير اونفوي لو ميساج ويوصل للديريكتور. دونك هنا غيسالي مسيو ايمن، يقدر يدخل لا دات ديال ريباراسيون ديال فيها انه جا فيها 6 ديال السوايع وغيسوفغاردي، وكتبقى عندنا لا تراسابيليتي ديال ريباراسيون. دونك غنرجعو للريباراسيون، بليتو غنرجعو للمانتونونس، الدوموند ديال المانتونونس. دونك هنا عندنا ريباري وحده سالات. اون فوا غيجي ديريكتور يحط الدوموند جديده هنايا، غيتريتيها السيد اللي هو ايمن، وغيحطها يا اما ريباري يا اما نون ريباري، وحنا نبقاو خدامين بحال هكا في لي ريباراسيون. دونك هادشي اللي كاين في هاد الموديل هذا ديال ريباراسيون. بالنسبه للطابلو دو بور فيه لي مانتونونس انترن. دونك نفس الشيء غنلقاو هنا ان هاد المانتونونس اللي دارت هي وحده. الا تلونصات شي مانتونونس جديده غتلقى هنا طرافاي افير، يعني مسيو ايمن غيجي هنا يلقى طرافاي افير. لي بلانيفي غنلقاوهم هنايا، لي برينسيبال بريوريتي غنلقاوهم هنا، لي بلوكي غنلقاوهم هنا، لي نون بروغرامي غنلقاوهم هنا. دونك نلونسي واحد ريباراسيون اخرى من مسيو لي ديريكتور، غيجي الديريكتور يلونسي واحد ريباراسيون ديال لا ماشين الاخرى. دونك لا ماشين اللي غيريباري هي سونترور. دونك لا دات بريفي هي اجوردي، لا ديوري ما عرفتش لا ديوري شحال غيجي فيها، البريوريتي نعطيوها 3، مانتونونس انترن. دونك غنخليوها كوريكتيف وغنديرو سوفغاردي. لا دوموند غنديرو ريباراسيون كيما قبيله، ريباراسيون ديال لا ماشين ديالنا سونترور، ونسوفغاردي. دونك نكريو لا دوموند لا نوفيل دوموند هي غتكريي دابا وصلات. دونك مسيو ايمن
ما وصل اكtualiزيو السيستم باش نشوفو توصل نوتيفيكاسيون ولا لا. مسيو ايمن ما وصلتوش نوتيفيكاسيون حيت ماشي هو الريسبونسابل على ديك لا ماشين. دونك بالنسبه للمولوز هو الريسبونسابل عليها، هادي لا، احنا نشوفو علاش. دونك نمشيو لي زيكيبمون، غنلقاو هنا واحد الدوموند ديال سونط سميتو سونطور باقي ما ريباراتش، غندخلو نشوفو شكون الريسبونسابل عليها، كنلقاو ان الادمين هو الريسبونسابل ماشي ايمن. باغ كونطخ بالنسبه لهاد لا ماشين كنلقاو ايمن هو الريسبونسابل، هو التكنيسيان ريسبونسابل عليها. دونك الا بغيت نوتيفيكاسيون توصل داك السيد اللي هو خدام عندي، خصني ندير سميتو في التكنيسيان. دونك هنا الادمين هو الريسبونسابل عليها. دونك غنمشيو نلقاو هنا طرافاي افير، غتكون اون. دونك بلانيفي عندنا اون برينسيبال، بحال سميتو برينسيبال بريوريتي عندنا اون، لانه درنا فيها 3 ديال النجمات. دونك عندنا لا بريوريتي. دونك بحال قلت ضروري هادي خصها تريبارا دغيا باش نخدمو بها. دونك غيجي السيد اللي غيريباري هو الادمين، غادي يجي يدير نفس الشيء، غيحطها غيدير باغ اكزومبل prête pour la prochaine réparation. دونك غادي يمشي يكمل الطرافاي افير ديالو، غادي يحطها في اون كور، غتاخد لا ديري ديالها ديال الريباراسيون، غيحطها دونك غتسالي غيحطها في بريبار. دونك هنا سال هاد لا ريباراسيون، غندخلو سميتو لا ريباراسيون، غنديرو شحال من ساعه د ريبارات باش نعرفو كل حاجه، كل ريباراسيون شحال ديال الوقت. دونك بالنسبه لينا سالينا الريباراسيون ديال هاد لا ماشين هادي. دونك غنرجعو دابا للطابلو دبور وغنشوفو المينتونونس انترن. شنو الريكاب ديالنا عندنا هنا باللي الريباراسيون لي ريباراسيون ديال دو ماشين سالاو، وغندخل نشوف كل وحده شحال دا ديال الوقت. هادي دات باغ اكزومبل 5 د السوايع والاخرى خدات باغ اكزومبل 6 د السوايع. دونك هنا كيكون عندنا واحد الفيو دونسومبل ديال لي ريباراسيون اللي درنا في لونطربريز ديالنا. دونك هادشي اللي كاين في هاد الموديول. حتى نشوفو الموديول ديال الفابريكاسيون اللي هو اللي بقى لينا.